بخصوص طبعا الامتحانات. اولا ما شفتش الرد بتاع الاداره او رد المبالغ بتاع صندوق الجزاءات، ما جاش رد لحد الان. قابلت المدرس جالك رد؟ مدير الاداره موجودين اهو. ماشي يا باشا، بس لازم يكون رد برضه. وانت حضرتك طبعا الامتحانات وديوان عام الاداره التعليميه طلع بره مخالفه لان يوجد بالاداره مطبعه سريه. المطبعه دي ما اتطبعش فيها من سنه 2008 منذ تولي مدير الاداره. كل طالب، المفاجاه بقى في المستند، كل طالب بيجي يدفع المصاريف بيتخصم منه 80 قرش خامات امتحانات. كل طالب. احنا عندنا في الاداره 98,000 طالب، طلع منهم 98,300 مش عارف كام، طلع من 800. انت بدك تسيب لك 1000 في 80 قرش. مبلغ الجامعه يا واد ب 79,000 جنيه داخل ديوان الاداره التعليميه. طيب المبلغ ده فين؟ ما بتغيرنا يعني بره؟ اصور الامتحان بره ليه؟ المدرس مش دعوه بالدرس مفيش درس، صور الامتحان بره. التعليمات بتعمل امتحان اساسي وامتحان احتياطي على حساب المدرس. طب الطبعه دي بره ليه؟ في المكتبه بره ليه؟ المكتبه ادوات خاصه، مصالح خاصه. المكتبه فيها مكن حديث. المكن الحديث في ميموري بيحفظ الامتحان. ايه ذنب المدرس ينضر؟ ايه ذنب المدرس ينضر؟ هذه الوضعه من ثمن الحق. مدرس طبعا امتحان بره، صاحب المكتبه على خلاف مع واحد تاني خد امتحان ده لواحد تاني خد 15 يوم. ذنبه ايه؟ والمصلحه مين خصم منه 15 يوم؟ ماشي يا بواد. انا عندي منذ تولي مدير الاداره التعليميه الامتحانات طبعا بره من شهر 9، يعني شهر 9 بدايه دفع المصاريف. يبقى 9/2008 ادي سنه، 9/2009 لسنه، 9/2010 لسنه، ودخلنا 3 سنين. ال3 سنين في 79,000 جنيه. عاوز اعرف اتصرف فيه. طب هو ما اتصرفوش في المدرسه وانا من حقي وحق كل مدرس او كل طالب يطلع امتحان في الاداره التعليميه. برغم الطالب في مدارس معينه بتلم حق الامتحانات. ذنب الطالب ايه؟ ذنب ولي الامر ايه؟ ماشي يا بواد. الوقت المبلغ ده كله لمصلحه مين؟ ولا المشكله عشان اسمع على التمرير. لحظه بس ما كمل الرئيس الدوله لو سمحت. لو سمحت يا ريس، لو سمحت انا ما بطلعش حاجه. معايا بتكلم وعلى المستقبل. طيب انت كلمت كنت لسه ما عملوش سؤال فيا ولا ايه؟ لسه السؤال دي مضمون واحد، لسه المضمون الثاني. انا بتكلم في الثاني. الموضوع الثاني مش سؤال يا جماعه. صندوق جزاءات الخاص بالاداره التعليميه. انا طلبت المبالغ من 2008 حتى وقتنا هذا والصرف فيه. طب انت ما انت عندك صندوق جزاءات وعندك مبلغ محصل، لو المكنه عطلان ما تصلحش ليه؟ المكنه لو عطلان ما تصلحش ليه؟ لصالح مين؟ الامتحان اللي طلع بره لصالح مين؟ مدير الادارات السابقين كانوا بيعملوا ايه؟ انا اقول كانوا محترمين. محمد كده غلط.
لا كده غلط يا محمد. كلهم محترمين لو سمحت، كلهم محترمين، كلهم محترمين. احنا عندنا التعليم الابتدائي مدير التعليم الابتدائي لو سمحت يا بابا، مدير التعليم الابتدائي عندنا 6 قطاعات، 6 قطاعات. يلا يا محمد محمد متاوي ماشي يا محمد. اتفضل يا محمد انجي. ارجو في عرض السؤال تخليك في صميم الموضوع. مصمم الموضوع ده ما توصلش بقى. كلهم محترمين. اتفضل يا محمد انجي. حاضر يا بيه. في العهد في العهود كانوا بيجيبوا ال6 قطاعات، فيهم حوالي 60 مدرسه 70 مدرسه. ال6 قطاعات كل يوم رئيس قطاع موجود اقسام بيتبع امتحان واحد، وفي السريه تم، وفي السريه تم، وكان بيطلع في الاداره التعليميه، وكل ظرف بروح صاحبه. الوقت انا بقى مدرس وانا على خلاف مع صاحب المكتبه او واحد خد او ابنك في ابن صاحب المكتبه، ابن اخوك ابن عمك، وخد الامتحان ادى لحد تاني. ذنب المدرس ضعف البيت، ذنبه